السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناه عالم ملكه لتنظيم الوصفات. كنتمنى من عند الله الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير. جيت اليوم ان شاء الله نقدم لكم هذا الشوسون بالعجينه السحريه ديال المسمن اللي كتعوض العجينه المورقه اللي كتكون بطبيعه الحال عندها نفس القرمشه ونفس الفويطاج ونفس بطبيعه الحال نفس تقريبا كتعوضها 100% وسهله ودغيا كتوجد. بالنسبه للمقادير ديال هاد لي شوسون غندوزو ان شاء الله الحشوه هي الاولى نسبقوها باش طيب لينا. غادي ناخذ هنايا غادي نديرهم انايا بمذاق ديال البسطيله بطبيعه الحال، معلقه صغيره ديال السمن، واحد جوج حتى 3 ديال الفصوص ديال الثومه بطبيعه الحال. الا كان الدجاج كثير كان الدجاج قليل غنديرو غير 2 فصوص. غادي نديرو معلقه صغيره ديال الخرقوم عود، وغادي نديرو نص معلقه صغيره ديال السكينجبير وشويه ديال البزار، يعني واحد راس معلقه ديال البزار لان كيكون حار. ومن بعد ان شاء الله غادي ندوزو نديرو شويه ديال الربيع قزبر ومعدنوس مقطعين رقيق على هذا الشكل هذا. اللي ما بغاش القزبر يحيدو. وبطبيعه الحال نص حامضه مصيره والقليل من الملح. وبطبيعه الحال واحد جوج ديال البصلات حتى 3 ديال البصلات يكونوا كبار. بطبيعه الحال انا راه زدت انايا واحد جوج بصلات وحدين اخرين مازال. صافي بالنسبه للمقادير كانوا هما هادو. غادي ندوزو نحتاجو ان شاء الله الكاس ديال الزيت مخلط ما بين المائده وزيت الزيتون وشويه ديال الزعفران الحر ومعلقه كبيره ديال الزبده. وبطبيعه الحال شويه ديال الزعفران الحر. من بعد هادشي كلشي انايا شديت الدجاج وقطعت البصله وزدت عليه العطريه كامله كما كتشوفوا ودرت كلشي في الطنجره. مازال ما درتش الزيت هنايا، درت غير مازال ما درتش الزيت، درت غير الماء، كاس ديال الماء وديك البصله خليتها حتى كتشحر وتشرب مزيان. عاد ديك الساعه غادي نضيف الزيت وغادي نضيف معلقه ديال الزبده. ومن بعد غادي نزيد ليهم الماء من بعد ما تقلى ليا مزيان الطنجره كما كتشوفوا هنايا. صافي وغادي نرويها وما غنسدش عليها، غنخليها طيب على خاطرها باش يتشرب ليا الدجاج العطريه مزيان. كما كتشوفوا هنايا الدجاج ديالي تشرب ليا العطريه مزيان. ومن طبيعه الحال رويته زدت ليه الماء وغطيته خليته كيطيب على خاطرو. من بعد ما طاب هنا غنحيي الدجاج وغادي ندير هذيك لاصوص غنردها في واحد الكاسرونه اللي غادي تكون ما غارقاش. ومن طبيعه الحال غادي ناخذ كاس ديال سنيده وغادي نزيدو على ديك لاصوص ديال البصله اللي بقات ليا بوحديتها كما كتشوفوا. غادي نحرك مزيان هادشي كلشي مزيان. وغادي نزيد شويه ديال القرفه لحقاش ما درتهاش من الاول. القرفه باش تعطينا داك اللون الكحل اللي كيكون معلك لينا في البصيله. ومن بعد غنحرك مزيان هادشي كلشي حتى كطيب وتعقد. ومن طبيعه الحال باش كنعرفوا ان العقده ديالتنا ديال البصله راه نجحات معنا، كتبقى تستالينا الزيت في الاخر. من بعد ما كنشوفوا الزيت بدات كتستى صافي كنحبسو عليها الطياب. وديك الساعات كما كتشوفوا هنايا بعد ما تقلات ليا مزيان الشرموله وشربات الماء كامل كما كتشوفوا هنا الزيت راه هي كتمستيه تما كاينه، يعني راه لاصوص وجدات. من بعد غادي ناخذ انا غير 3 ديال البيضات، ما غاديش نكثر لان غنعمر غير لي شوسون. كما كتشوفوا هنايا غادي ناخذ 3 ديال البيضات وغادي نحركهم وغادي نزيدهم على ديك لاصوص من الفوق وغنحرك مزيان. من بعد ما غادي نحرك مزيان خاص العقده ديالتي تنشف ليا مزيان من الماء وتنشف ليا من لاصوص كما كتشوفوا هنايا. وديك الساعه غادي نطفي عليها ونخليها حتى تبرد مزيان. صافي كما شفتوا بعد ما وجدت انايا الحشوه ديالتي باش تبرد لي على اتساع. هنا غادي ندوزو نعجنوا العجينه ديالتنا. غناخذوا 5 الكيسان ديال الدقيق الفرص، يعني القياس ديال العنبه والقليل من الملح ومعلقه كبيره ديال السكر وجوج معالق كبار ديال زيت المائده. من بعد غادي نبداو نعجنوا بالماء بارد
يعني غادي نعجنوا العجينه حتى تولي عندنا شويه لينه. عاد ديك الساعات غادي نحطوها ترتاح مده ديال ساعتين حتى 3 ديال السوايع. من بعد غادي ندوزو باش نشكلوها، وضروري ما نخليو العجينه ترتاح. كل ما ارتاحت كل ما طلقات معنا مزيان. صافي من بعد ما حطيت العجينه ترتاح كما كتشوفوا هنايا، قطعت داك الدجاج اللي حيت في الطنجره في الاول كان كيبرد، قطعته طريفات كما هذا الشكل هذا، وحيت له العظام كاملين يعني فرتته وكما كنديروا بطبيعه الحال بسطيله. وهنايا خديت لاصوص ديالت البيض وصفيتها من داك شويه ديال الزيت اللي كان تستات، ومن طبيعه الحال غادي نزيد معها شويه ديال القزبر والمعدنوس. هنا خليت القزبر والمعدنوس حتى الاخر باش يعطيو النسمه ديالتهم، لان الا طابو كتحيد منهم النسمه، لانني درتهم في الاول وزدت شويه في الاخر. صافي وغادي نزيد شويه ديال الهريسه. وهنا كلشي الحشوه خاصها تكون بارده مزيان باش ما تقطع ليناش المسمن ديالنا. هاد الهريسه هادي صراحه صايبتها في الدار يعني ديك ستار، والا بغيتو ان شاء الله نشاركها معكم خليوها ليا في لي كومونتير. كما كتشوفوا هكايا جات زوينه وجات رائعه. بطبيعه الحال كنصايبها دائما وكتكون صراحه كتعرفي شنو كتاكلي وكتعرفي شنو صايبتي. كما كتشوفوا جات زوينه بزاف بزاف. من طبيعه الحال مازال غنشاركها معكم ان شاء الله باذن الله. كنصايبها انا في رمضان، ما كنشريش الهريسه ديال الزنقه وانما كنصايبها في رمضان، وكتكون عندي دائما في الدار فين ما احتاجيتها كنخدم بها. كما كتشوفوا هنا غنحرك كلشي مزيان، وغادي نزيد واحد شويه ديال الفرماج احمر غير شويه، ما غاديش نكثر لان مازال غنبقى نزيدو من الفوق ديال الحشوه. صافي هنايا غادي نخلي الخليط على جنب حتى يتشرب شويه ديك الهريسه وداك الربيع، ومن بعد غادي ندوزو باش نبقاو نطلقوا في العجينه ديالتنا. من بعد ما طلقات لينا مزيان كما كتشوفوا هنا، باش كنعرفوا العجينه طلقات من طبيعه الحال كنهزو شويه وكنجبدوه على هذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا العجينه مدلوكه مزيان ومرتاحه مزيان ومطلوقه، كتولي كي المسكه. هاد الا درتو بحال هكذا وتقطعت لكم عرفوا بان العجينه راه مازال ما مدلوكاش ومازال ما مطلوقاش مزيان، يعني مازال خاصها الوقت ترتاح. من بعد غادي ناخذ انايا هنايا زلافه ديال الزيت المائده، زيت وزلافه ديال الزبده خاصه بالتوراق، ومن طبيعه الحال شويه ديال النشا باش غادي نورقو في الاخير. هنا كناخذ شويه ديال الزيت وكنطلق بها العجينه. هنا غيتقطع ليا المقطع لان ما بقاش عندي ليسباس في التليفون. بطبيعه الحال ما تصورش ليا من بعد ما قطعتها على 4 ديال الكريسات، يعني كنقطعوا العجينه غنديروا فيها 4 ديال الكريسات، كل كرصه غنشكلوها بوحدها. كما كتشوفوا هنايا غادي نحل انايا العجينه، ومن بعد غنقطعها 4 ديال الكريسات على هذا الشكل هذا، وغنغطيها بميكا او بلاستيكه ديال الطبخ. ومن طبيعه الحال غادي نبدا نطلق في الاولى بالزيت. انا هنا غنسرع شويه هذا المقطع هذا لان راه ديما كنخدموا معكم، نتوما غادي تردوا البال مع الطريقه ديال الخدمه ديالتي انايا كيفاش كندير ليها. هنايا غادي نسرع كما قلت لكم، غادي نحاول نطلق بالزيت بوحديتها بلا زبده، والزبده كنورقوا بها يعني ما كنديروش الزبده فوق الرخامه او فوق طاوله العمل، لان الا درنا الزبده فوق طاوله العمل راه كتقطع لينا المسمنه ولا كيتقطع لينا العجين، لان كتكون كتنشف مع البروديه وكتنشف وكتولي حرشه. صافي هنايا كما شفتوا غنبقى نطلق انايا في العجينه ديالتي مزيان حتى نعطيها الشكل اللي بغيت، ومن بعد غادي نبدا نشكل فيها.
صافي من بعد ما طلقت العجينه غادي ندير دابا الزبده. غادي نرش الزبده من الوسط، من طبيعه الحال غادي ندهنو ديك العجينه كامله من الداخل ديالها. من طبيعه الحال الزبده كنديروها غير من الداخل، ما كنديروهاش من برا، وحنايا كنرشو على هذا الشكل هذا. صافي وغادي نزيد دابا شويه ديال من بعد ما غندهنها على الوجه ديال العجينه كامله، غادي نزيد من طبيعه الحال نشا، وانا كنوزع النشا على الوجه كما كتشوفوا هكذا. وانا كنرش ديك النشا هي اللي كتعطينا ديك القرمشه المسمن. صافي هنايا من بعد ما انايا رشيت بطبيعه الحال نشا، غادي نهز هذا الجزء الاول ديال العجين وغنحطو على جنب، وغادي نجيب الجزء الثاني وغنحطهم في الوسط، يعني ما غاديش يكونوا على بعضياتهم، غيكونوا مقاربين واحد حدا واحد كما كتشوفوا. صافي غنرش هنايا شويه ديال الزبده وغنرش شويه ديال النشا، وانا كنقاد من طبيعه الحال حتى كنجيبهم في الوسط في الوسط كما كتشوفوا هكذا. باش ما يجيناش قوه العجينه لداخل، داكشي كندير لها هكذا باش ما تجيناش العجينه لداخل وتجينا المورقه معجنه. صافي كما شفتوا هنايا غنرش شويه ديال الزبده وغنرش شويه ديال هذيك سميتها هي كما كتشوفوا. انا غنرش شويه ديال الزبده وغنرش شويه ديال النشا، وغادي نطويهم على بعضياتهم عاوتاني بحال كنديروا ديك العجين المورق. يعني الطريقه ديال العجين المورق هي اللي غادي نديرو في العجينه ديال المسمن، وهي اللي كتعطينا ديك الطبقات في الاخر ملي كطيب العجينه، ملي كطيب بطبيعه الحال مسمنه. كما كتشوفوا هنايا انا طويت على بعضياتهم وانا كنقاد، ومن بعد غادي ندهن عاوتاني بشويه ديال الزبده كما كتشوفوا على هذا الشكل هكذا. كنقادو بيدينا، غادي نرش شويه ديال الزبده من برا. كلشي هادشي الزبده كنديرها غير من برا، يعني غير البلاصه اللي ما فيهاش الزبده اللي غنديروا فيها الزبده، ونرشوا بشويه ديال النشا وغادي نطويوها كما كنطويو العجين المورق، يعني غادي نلفوها على بعضياتها حتى يولي عندنا على شكل كتاب. غادي نديرو اللفه الاولى وغادي نعاودو نديرو اللفه الثانيه من الجهه الاخرى كما كتشوفوا هكذا، وغادي ندير واحد اللفه وحده اخرى وغادي نسدها هنا غتكون كتزلق بالزبده، نتوما غير سعفوا معاها كما كتشوفوا هكذا. وغنحطها على جنب وغادي ندوز باش نكمل المسمنه الاخرى نطلقها. ومن طبيعه الحال ملي غادي نطلقها راه غادي ندير ديك المسمنه الاولى في الوسط وغنسد عليها بحال المسمن العادي يعني.
صافي كما شفتوا هنايا من بعد ما انايا سرحت من طبيعه الحال مسمنات بجوج ديالي وقديتهم. من واخا سرعت معكم مقطع غير تبعوا بشويه غادي يبان لكم كلشي داكشي درت. هنايا غادي نخلي المسمنات بجوج، يعني راه كانوا عندي 4 ديال الكرصات ولاو عندي جوج مسمنات، يعني وحده في وحده. صافي وغادي نغطيهم ونخليهم واحد 2 دقائق وحدين اخرين، يعني غير يرتاحوا شي شويه، ومن بعد غادي نسرحهم. هنايا ملي غادي نبغي نسرحهم بطبيعه الحال غنرش النشا وشويه ديال الدقيق مخلطين، وغادي نجيب المدلاك وغادي نحلهم على شكل المهم غادي نحلهم كاملين كما كنديروا العجين المورق. هنايا بطبيعه الحال الدقيق والنشا راه باش ينشفوا لنا ديك الزيت اللي كاينه من الفوق وما تبقاش تزلق لينا العجينه كما كتشوفوا هكذا. وانا كنحرك في العجينه ديالتي وكنرش بالنشا باش الا خرجت شي زيت من طبيعه الحال تشربها النشا. كما كتشوفوا هكا كنورق. من بعد ما غنورقها غادي نقطعها بهذيك سميتها بالجراره ديال البيتزا شرائح او اشرطه على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. بطبيعه الحال غنقطع 4 ديال الاشرطه، ومن بعد غادي نبدا نحط الحشوه في القدام ديال العجين. هنا ما رديتش البال مع الكاميرا باللي ما شداش ليا الاول ديال التصوير، ولكن راه بطبيعه الحال راه القدام ديال الفيديو راه غيبان لكم كيفاش غادي ندير ليها. كنحط هنايا شويه ديال الحشو وكنزيد عليه شويه ديال الفرماج احمر وكنلف الجزء الاخير ديال العجين، يعني كنلفو على بعضه. ومن بعد كنجيب واحد السيركل كما هذا من طبيعه الحال ديال البينيه وكنقطعو على هذا الشكل هذا، ولا كاس اي حاجه عندكم في الدار ممكن تديروا بها الشكل ديال الشوسون كما هكذا. صافي وغادي نحيد هذاك الفائض ديال العجين من طبيعه الحال ما كنضيعوش، غادي نجمعو كله في الاخر وغادي نعاود ندير به نفس الشيء وغادي نخدم به كما كتشوفوا هنايا. حطيت الحشو من فوق العجين وغادي نلف عليه بالطرف ديال العجين من الفوق كما كتشوفوا. كنضغط انايا بشويه بيديا وكنجيب السيركل وكنقطع او هذاك ديال كاس ولا اي حاجه عندكم تقطعوا بها على هذا الشكل هذا. صافي حتى كيتشكل عندكم واحد العجين بطبيعه الحال كيكون بعض المرات كيبقى محلول هكا، غير كنضغطوا عليه بالراس ديال صبعان يدينا هكذايا صافي كيتسد. صافي انا غادي نستمر على هذا الشكل هذا تنسالي بطبيعه الحال العجين كامل وندهنوه بشويه ديال الصفار ديال البيض مع شويه ديال كما كتشوفوا هنايا. غادي ندير معكم هاد الاخيره هذه، غنزيد شويه ديال الفرماج احمر وغادي نسد بهذاك الفوقاني هكذا. وحنا بطبيعه الحال هاد الطريقه هذه كتجي ساهله وكتجي كيجي لي الشوسون فيها مورقين وما كتشيط ليناش العجينه كثيره، كتشيط لنا العجينه غير شي شويه ودغيا دغيا كتوجد. واسهل ما يكون ديروا هاد الطريقه هذه كتجي رائعه بزاف بزاف.
هنايا بعد ما كملت انايا لي شوسون ديالي كاملين، يعني دوك جوج مسمنات كاملين، غادي ناخذ واحد الصفر ديال البيضه وغادي نزيد معاه شويه ديال الهريسه كما كتشوفوا، وغادي نزيد معاه شويه ديال الخل، وغادي نحركو مزيان، ومن بعد غادي ندهن لي شوسون ديالي وغنزينهم بالخشخاش صافي، وغادي نحطهم في الفران يطيبوا. ملي غيطيبوا غنشاركهم معكم كيفاش جاو. بطبيعة الحال هنايا الفران كيكون مشعول على 180 درجة من الفوق والتحت، كيكون سخون، وكنحطوهم ملي كنحسوا بهم صافي طابوا. بطبيعة الحال راه كيتنفخوا، وكنخليهم حتى كيتحمروا مزيان، يدور اللون على لي شوسون كاملين. عاد ديك الساعات كنحيدوهم من الفران صافي. هنايا من بعد ما طابوا بطبيعة الحال كما كتشوفوا هنايا جاو صراحه رائعين. صافي هنايا كتسالى لا فيديو ديالتي، كنقول لكم شكرا بزاف. حتى الفيديو القادم ان شاء الله خليتكم على خير. غنخليكم شويه مع الصوت هنايا باش تسمعوا القرمشه ديال لي شوسون كيفاش جات. كنت نفكر باش نقترح عليك نمشيو لشي بلاصه نبدلو الجو انا وياك وليلى، ياك؟ الا توجنا شي شويه ليلى غادي ترتاح، حيت عندنا بزاف ديال الذكريات مع رولا في هذا الدار. الوقت دابا ما يناسبش. صافي انا كتسالى لا فيديو ديالتي، كنقول لكم شكرا بزاف بزاف. حتى الفيديو القادم ان شاء الله خليتكم على خير. كنقول لكم شكرا على البارطاج، وشكرا على التعليقات، وشكرا على اي حاجه خليتوها لي في لي كومونتير. كنقول لكم شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم للقناه، وكنقول للناس الجداد مرحبا بكم، والناس القدام على راسي وعينيا. وان شاء الله باذن الله هذه القناه غتكبر بكم ان شاء الله باذن الله. كنقول لكم الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله خليتكم على خير.